Donc les produits الاخوان ديال طوليسان مع الدوستو مع بروكام، بروباديلو راه كاينين جوج، كاربو باور على ما اظن كاينين جوج، الدوستو 3% 600 مليم كاين واحد، 200 غرام كاينين ثلاثة، 12% 500 غرام بقى غير واحد. سيدوكول، سيدوكول يا سيدوكول كاينين جوج ديال سيدوكول. السي ام كا، اكتيفيس ايسن، يوزنا برباطا، اوميغا 3 ليسيتين، الكرون، الا بي اف، والبروباك ميل مع البروباك انرجي. هادشي اللي كاين في الدوستو، البروكامب باقي بروباك. المهم ما عليناش. كاين نيو اوكسيجين الاخوان، كاين انديفيديال باور غير بواطه وحده اللي بقات. الكويك، donc الكويك الناس اللي تخدم فورس 13 وما خدماتش بالتيميت 11 واحد راه تقدر تدخل الكويك. ريا فيتال، ريا فيتال normalement بقات غير وحده، راه وحده مبيوعه. هادشي راه اليوم يلاه وصل تنقول لكم اللي مبيوع اللي باقي. اكسترا فيتاليتي راه كاينين ثلاثه، normalement بقاو غير جوج. الجولدن اوميغا كاينين ثلاثه، normalement راه جوج خصهم ينزلوا للمغرب. Donc الجولدن اوميغا تنظن بقات غير وحده، وخصني نشوف الاخرى واش ما بقات ولا لا. الامينو فورت والفيتا تونيك راه ما يبقاوش في السوق الاخوان، راه اخر امينو فورت تشوفوا نتوما وفيتا تونيك في السوق كامل دابا، اخر arrivage. يعني دابا عيطتوا نتوما لطوليسان راه مابقاش عندهم امينو فورت، لان انا ملي عيطت لهم باش ندوز commande قالت لي واش بغيتي كارطونه من امينو فورت وكارطونه من فيتا تونيك، لان ما بقيناش غنسوقوهم. قلت لها صيفط اللي بقى. Donc انا صيفط خديت غير خمسة البياسات، خمسة في خمسه. عندنا B complexe وعندنا ال multivitamine sirop. ال multivitamine sirop هو باش خدمت انا داك العام. عندنا طوليامين كالعاده، راه كاين جوج كراطن، جوج كراطن حيدوا منها اربعة البياسات، حيدوا منها خمسه، سته، حيدوا منها سبعة البياسات. Donc جوج كراطن 24 حبه راه déjà محيدين منها سبعة البياسات. كاين الدوش، كاين levure extra fine، levure extra fine حتى هي راه مشاو ثلاثه، باقي ال colis يلاه تحلات مشاو منها ثلاثه. Donc normalement levure الدوش راه باقي ثلاثه و levure extra fine غيكونوا باقيين ثلاثة حتى هي. لوفيلاك، électrolyte balance بقى غير واحد. extra énergie كنا جدينا منه ربعه، بقاو غير جوج. extra énergie بقاو غير جوج. والريكوب فورت شدينا ثلاثه، بقاو جوج. طوليزول شدينا خمسة البياسات باش حلينا ال colis باش مشاو ربعه. ايمينول شدينا جوج، بقى واحد، و normalement حتى هاد الواحد على ما اظن راه مبيوع. نانو طوليامين شدينا خمسه، اربعة راه مشاو للبرتغال، وال pH control راه باقي جوج. Donc هذا ما كان في les produits ديال طوليسان الاخوان. الارسال كما قلنا طوليسان، بروكامب والدوستو. Donc الارسال الاخوان راه نهار حنا اليوم نهار 10، donc 10، 11، 12، نهار 13 في الشهر. هذا اللي كاين، الله يسخر الامور، تبارك الله عليكم والسلام عليكم.